هي على حسب رايي انايا، bon، الحاجة الاولى انا تكلمتها ونزيد نعاودها، لازم هنا la fédération تاعنا تخدم réellement pour le développement du football. لازم تطلع le niveau، دير احتراف حقيقي. خلاص، هذاك تمسخير هذاك، واللي يزغد لازم يضربوا sans pitié. خلاص، هنا il s'agit de تلعب بالوطن. لازم les clubs يولوا احتراف تاع الصح، نطلعوا le niveau باش يكون football تاعنا يلعب غير في هاد tout ce qui est africain. هذه وحده. ثانيا، هنا الدور تاع السياسيين، السياسة هي اللي تحكم البلدان الافريقيه، وين هي اللي تعرف كاش تتعامل معاهم باش les fédérations africaines هما يخبطوا كاع ensemble، يخبطوا في الطابله، قال stop. Parce que عمور c'est bien beau واش يقول، la dossier la FIFA، انا نقول لك même la FIFA كيف كيف. انا نشوفوا واش هو صاير، mais كي تكون l'Afrique majorité des pays africains، des fédérations africaines majorité، يخبطوا في الطابله، قال stop السينما. دوكا يضحكوا غير علينا. بوتين عيا يقول لهم فطنوا فطنوا، قعدوا غير هكذا راكدين. واش بن عمي، خلاص terminé. Si ils ont les meilleurs footballeurs في العالم، ils ont tout باش يريسيو. Il faut qu'ils يريسيو، باش يكونوا باش يريسيو لازم يمشيو في الطريق الصواب. هنايا التعاطي هذا ولا سينما، هذه هذا ال ballon d'or هذا سينما. انا لو كان جا عندي الحكم هنايا، والله غير ندير ballon d'or ونسقي المحرز 5 juillet نعمرو، قال ها ballon d'or. نتوما والو، نتوما راكم غير كل شيء ولا فضيحة هذه. ما انا عمري ما شفت فضيحة كيما هذه، jamais. موالفين l'Afrique يمدوا ballon d'or. تشوف quand même داه dernièrement وقيلا ماني. ماني. ماني mérité، قال داو Coupe d'Afrique وراح مونديال وكذا، oui واحد ما يهضر، كاع فرحنا. بصح اليوم انت محرز ما يكونش même pas داي triplé، c'était السينما هذه. زيدوا عطيو لهم كاع البالونات، ديروا لهم كاع تباتشقوا، عطيهم لهم كاع، مسخروا بالناس هذو. عمر.